السلام عليكم، مساكم الله بالخير جميعا. من العبارات التي نسمعها كثيرا من بعض أهل العلم والتحقيق قولهم: إذا نقل أحدكم من كتاب لسان العرب فلا يكتب قال ابن منظور أو قال صاحب لسان العرب، وإنما عليه أن يكتب جاء في لسان العرب. لماذا؟ لأن ابن منظور في رأيهم جمع اللسان من 5 كتب نص عليها في مقدمته ولم يزد عليها شيئا. في هذا الحديث المختصر سنناقش هذه العبارة. أولا، أشار ابن منظور في مقدمة كتابه لسان العرب أنه اعتمد في كتابه هذا اللسان على 5 مصادر لم يخرج عنها، وهي تهذيب اللغة للأزهري، والصحاح للجوهري، والمحكم لابن سيده، وحواشي ابن بري على الصحاح، والنهاية في غريب الحديث لابن الأثير. وهذا النص الصريح من ابن منظور جعل كثيرا من المحققين والأساتذة يقول في الإحالة على ما في لسان العرب: قل جاء في لسان العرب كذا وكذا، أو نقل ابن منظور، ولا تقل قال صاحب اللسان، لأن صاحب اللسان عندهم لم يقل شيئا. وقد تعلق بعض الباحثين والقراء بظاهر كلام ابن منظور في مقدمته، فبالغ في الإنكار على من يقول أو يكتب قال ابن منظور في لسان العرب دون فحص الكتاب أو محاولة الكشف عن حقيقة عمل الرجل. وبالغ البعض الآخر واستنقص الكتاب، واعتقدوا أن لسان العرب صورة تجميعية للمصادر ال5 المذكورة، وليس لصاحبه فيه من مجهود يذكر إلا النقل أو النسخ. وهنا يرد السؤال المهم: هل طبق ابن منظور هذا المنهج الذي ذكره في المقدمة، بمعنى أنه نقل ما في هذه الكتب ال5 ولم يخرج عنها، أو زاد عليها وتصرف وأعمل نقده وذوقه فيها ونقل من غيرها؟ أجاب عن هذا السؤال الدكتور أحمد السواحلي في كتابه هذا، وذكر أنه عاش مع اللسان في رحلة طويلة، وانتهى إلى أن صاحب اللسان تخلى عن شرطه في المقدمة ونقل من غير الأصول ال5، كما تدخل في نصوصها وتصرف في عباراتها ونقدها، واستطرد إلى ذكر فوائد أخرى مما قرأ وسمع على نحو يثبت أن اللسان عمل مستقل له غير قائم على النقل فحسب. كما أن ابن منظور أضاف إلى معجمه كثيرا من المعارف عن طريق مصادر أخرى، وفي الكتاب تحقيقات لغوية وإضافات تاريخية وأدبية وزيادات في السيار وأيام العرب، ما يرقى به عن مستوى النقل. وذكر أن ابن منظور نقل عن كتب وصرح بها من غير الأصول ال5 التي ذكرها في مقدمته، منها على سبيل المثال كتاب الروض الأنف، وقد أفاد منه لغة وتاريخا وشعرا أكثر من مرة، كما صحح منه بعض ما ورد في المصادر ال5 من أخطاء. أيضا نقل من كتاب الاستيعاب في معرفة الأصحاب لابن عبد البر، ومن كتاب تاريخ دمشق لابن عساكر، ومن تفسير أرجوزة أبي نواس، إلى آخره من الكتب والمصادر والحواشي. هذا أمر. الأمر الآخر أن ابن منظور لم يكتفي بالنقل من المصادر ال5 التي صرح بها في مقدمته، ولم يكتفي أيضا بالنقل من الكتب والمصادر الأخرى التي أشرنا إليها، وإنما استدرك على الأصول جذورا وصيغا لغوية، وأضاف إلى شواهدها من محفوظه، وكانت له جهود تحقيقية في نصوص تلك الأصول ومآخذ على عباراتها بالاستدراك أو التوضيح لما أجمل فيها، والرد على ما تضمنته مما يخالف رأيه اللغوي فيها. أيضا ذكر أن اللسان تضمن نوعين من النقد: الأول نقد عام على معجمات اللغة، والثاني نقد خاص
تعقب فيه عبارات الأصول الخمسة التي أشار إليها في مقدمته، وقد استعان في هذا القسم بمعارفه اللغوية والأدبية، وأحيانا بالرجوع إلى مصادر لم يشر لها في مقدمة اللسان. وهنا يرد سؤال: لماذا أوهم ابن منظور القارئ فذكر مرارا أنه اكتفى بما ورد في المصادر الخمسة، ثم عاد ونقل من غيرها وتصرف أيضا في عبارات الأصول الخمسة؟ قيل أن هذا من سبيل التواضع وهضم النفس، وهو نمط معروف عند كثير من أهل العلم. وقيل أنه ربما كتب المقدمة قبل الشروع في الكتاب، ثم إنه لم يراجعها بعد إتمامه. وقيل أن هناك لطائف واستدراكات لم يجدها في الأصول الخمسة فقام بإضافتها، وعليه يعني يمكن تقسيم المصادر إلى أصول أساسية وهي الخمسة التي ذكرها في المقدمة، وأخرى ثانوية. بناء على ما ذكر، هل يصح أن نقول قال ابن منظور في لسان العرب؟ يقول الدكتور أحمد السواحلي في كتابه هذا بعدما ناقش تلك العبارة الشهيرة التي ذكرناها، يقول: واللسان بهذا معجم لغوي مستقل قائم برأسه، وضع فيه ابن منظور طاقته وجهده، ومن هنا يصح أن يقال قال ابن منظور وقال صاحب اللسان، فقد صاغ الرجل عبارات مصادره صوغا جديدا، فقدم وأخر ونقد وأضاف مما سبق بيانه. ختاما، وعلى أي حال، لو لم يكن لابن منظور إلا جمع المادة اللغوية التي تفرقت في مصادر خمسة مختلفة المناهج وإخضاعها لمنهج واحد في العرض والترتيب، وهو جهد شاق يحسب في موازين الرجال، لكان ذلك كفيلا بوضعه في مقدمة المؤلفين الرواد، لكنه ضم إلى ذلك أيضا كثيرا من قراءاته وشرحه وتعقيبه ونقده، فأحسن في ذلك وأجاد. الحديث الذي ذكرته مستفاد بأكمله من هذه الدراسة المهمة، مصادر لسان العرب. هذه جولة سريعة ومختصرة حاولنا أن نناقش فيها هذه العبارة الشهيرة. أشكركم على المتابعة وأعتذر عن الإطالة، وفمان الله.